يا جماعه انا اتنصب عليا عشان اطلع صوره زي دي، دفعت 119 جنيه. صوره متخلفه زي دي زي ما انت شايف، وصور تانية كتير هقولها لك دلوقتي. والذكاء الاصطناعي نصبايه مش مجرد حاجه غير كده. لان اشمعنى الناس كلها صورها بتطلع حلوه وانا اللي صوري طالعه بايظه؟ اكيد العيب مش فيا. تعال بص بس اوريك الصور عامله ازاي. يعني بص مثلا الصوره دي تمام، ولا الصوره دي مثلا، دي معقوله شويه. مين ده؟ مين ده؟ نفسي افهم. ومين ده برضه؟ يعني في صور شبه شويه. مين ده؟ طيب مين ده؟ انا مش ولا مين ده؟ بعيد عني خالص يا جدعان. ايه ده؟ قلت اجرب الذكاء الاصطناعي زي كل الناس، نزلت لينسا ودخلت عليه ودوست على كريت افاتار زي ما انت شايف. المشكله مش في كده، المشكله كلها ان انا دفعت وانا مش قصدي ادفع لعمليه صور واحده، يعني لمجموعه صور واحده بس. انا كل اللي فاكره ان هو يكون اشتراك شهري او سنوي او حتى لمده معينه. فضلت ابص لقيت 3 باكجات وقلت استخدم الاكثر شيوعا اللي ب 119 جنيه وكسور دي. فقلت بقى كده كل شهر. فضلت اقرا كده ما لقيتش اي حاجه، فقلت هشوف. طيب جربتها يا باشا، لقيت الصور طالعه وحشه. قلت اجرب 10 صور تانيين، لقيته بيقول لي ادفع تاني. طلع ان انا بدفع للمره الواحده. فايا كان والله هو مش موضوع يعني جامد ولا حاجه عشان كل الناس تعوز تجربه. هتدفع فلوس من اول 80 جنيه الباكج الاولانيه اللي فيما فوق زي المغفلين اللي زي على الفاضي. فنصيحه مني، ده مش ذكاء اصطناعي، دي صياعه اصطناعيه عشان يسرقونا يا باشا. فاكس جدا. يلا سلام.